السلام عليكم يا بعد دقات قلبي، شيء اكيد وياكم المتحدث والمتكلم القائد الكبير شاجور الحوجة، النسخة الاصلية، يعني كاتب الموصل طق شلب بالنعال. نرجع ونقول اليوم عندنا فضيحة بارود هو وصباح وسلفادور زربان. انعل ابوكم لو الموصل طق شلح الحيوانات ولد الحيوانات. خل اراويكم اليوم الفضيحة، نعل على ابو الموصل، عيب شهداء الموصل طق شلح. سمعوا الرابط، سمعوا الرابط. اوف لا، هاي مالتنا، هاي مالته. سمعوا الرابط، نعل على شهداء الموصل، هيك احطهم واسحكم بالقندره، بالقندره شهداء الموصل طق شلع. السلام عليكم، تم دخول بارود شبير الموصل النسخة الاصلية مخاوي صباح ابو لحية نايتشين الحويجه طق شلع. لحية طق شلع، وينك ربط؟ عليكم حيوانات. تعال انت اللي يسموك شاجور، ولك يا شاجور ابن ام العيون، اني اشوفك حتى امك محسوبي. اسمع الرابط بتاعت الحسين. يشمك كل صبح وكلمة الله شاد، اني اشمك حتى تسمك صبعي. صبح ومسية اصبعي، وينك رابط؟ عم انا هسه ما افتهم، انا ما افتهم، حكي عدل. وين الربط؟ وين الربط؟ صبح ومسية واصبع، وين الربط؟ سلام عليكم وطق شلع، وين الربط؟ تعالوا فهموني. نعل على ابو الموصل طق شلع. وعلى طار الطق شلع انتم اهل الموصل ما بيكم زلمة سبع. حيوانات. ولد الزبالة، هذا حسابي. طالبكم 60، انت وصباح وسلفادور ومطلوب، وطالب جميع واحد كفو من اهل الموصل، بالنعال اقتلكم، دي حيوانات. عليكم ولد الزبالة.